بلا رقابة، انتم بالقلب. أنا بتمنى لكم دايما التألق والنجاح والتقدم، وكل سنة وانتم بخير. بدي أقول لكم ينعاد عليكم بالصحة والخير والبركة، وبوطن هيك مريح ونحس فيه بالسلام أكثر. ينعاد علينا بكل شرقة شمس، وينعاد علينا بكل حدا عم يضل بحياتنا كل يوم، لأنه وقت اللي حدا بيروح قد ما ينعاد علينا ما بنحس فيه. كل عام وانتم بخير، وأعياد مباركة على الجميع، ويا رب كل أيامكم سلام وصحة وسعادة. إن شاء الله كل عام وانتم بألف خير، رمضان كريم عليكم يا رب، وإن شاء الله كل سنة بنقدر نقدم لكم الأجمل وما يليق بكم. شكرا كثير. كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم، وأتمنى تكونوا استمتعتوا بالعمل زي ما احنا استمتعنا بتنفيذه، وتكونوا انتم استمتعتوا بالفرجة عليه. كل سنة وانتم طيبين. إن شاء الله يكون فطر مبارك على الجميع، وهالشهر الفضيل يحملنا سلام لكل العالم العربي، الخير، البحبوحة والحب. الحب أهم شيء. أنا دايما بقول انفقد الحب، مشان هيك تخربطت علاقة البشر ببعضها، فشوية حب بيمشي الحال، شوي شوي هيك الواحد يفكر إنه يحب الثاني، يقبله مثل ما هو. يعني ليش كل وقت صراعات صراعات، سيطرة سيطرة، شعوب مظلومة وأنظمة ظالمة؟ خلصنا زهقنا. حلو الفن، حلو الجمال، حلو واحد يعيش هالحياة، إنه فكرة تعيش لحالها.